السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد، والنهارده يا جماعة هنعمل بطاطس وهنعمل فراخ. أول حاجة قبل ما نبتدي هنصلي على الرسول عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. أنا معايا البطاطس اهي يا جماعة، مقشراها ومجهزاها تمام، ومعايا بصلاية ومعايا فصين توم بالظبط وقرن فلفل تمام. هخرط البصلاية والقرن الفلفل وارجع لكم تاني يا جماعة. البصلاية والقرن الفلفل معايا هنا اهوت. هحط السمنة، بسم الله الرحمن الرحيم. تمام كده اهو. هخليها تتدبل وانزل بالطماطم. البصله اهي يا جماعه مع القرن الفلفل طبعا النار لسه ما اتدبلتش هي. اول ما تخش على صفران كده اهو انزل فصين الثوم اللي معايا، اخرطهم بالسكينه وهنزل بيهم تمام. هحط رشه ملح كده عشان انا نسيت الملح. وابتدي اقلب فيها، مش عايزه اطول عليكم بالفيديو عشان يوم باش دمه تقيل يا جماعه. وادي البصله اهي يا جماعه اتدبلت معايا. هنزل بالفصين توم، هخرطهم بالسكينه اهو وهنزل بيهم. بعدين انزل بالطماطم. هنا التوم يا جماعه بتدي طعم حلو قوي للبطاطس. تمام كده اهو، واقلبها. اول ما تديني ريحه التوم كده انزل بالطماطم على طول. اديتني ريحه التوم دلوقتي على طول. وادي الطماطم معايا اهي، بسم الله الرحمن الرحيم. واسيبها تتسبك واظبط لها الملح بتاعها. اجيب الملح اسيبها واقلبها واروح للفراخ. يلا وادي يا جماعه معانا اهي الفراخ، انا نقعاها في ملح وخل وليمون. هغسلها واشطفها شطفه حلوه وبعدين ارجع لكم تاني عشان اخرط البصل. يلا مع الفراخ غسلتها غسله كويسه من الملح والليمون والخل والبصل اهو اتخرطته. يلا بقى على البوتاجاز هنشوف هنعمل ايه. ادي البصل اهو يا جماعه وشويه ملح. الملح طول ما احنا عاوزين شوربه يا جماعه بعمل الطريقه دي، اللي بحط البصل واحط عليها الفراخ وهي نيه، كله ني وتنزل الصوص عشان تديني شوربه كويسه جدا طعمها حلو تمام. بعد كده هنزل بالفراخ. عشان بحيث ما يكونش فيها اي حاجه ولا اي حاجه. انا ما برضاش احط الكبد والقوانص، بخليها في الاخر. الكبد والقوانص مش هتاخد اي حاجه عشان ما تتهريش معايا هنا اهوت. وانا هنا هحط رشه فلفل اسمر تمام كده، وهوطي عليها علشان تنزل الصوص بتاعها، واروح قلبها الناحيه الثانيه. وانا حاطه ميه الناحيه دي اهي، ميه سخنه بتبتدي تغلي. اول ما تديها لون الجنب ده والجنب الثاني وتديني اللي هو الصوص بتاعها، انزل بالميه بتاعتي اللي انا حاطاها على النار تمام. هنا البطاطس يا جماعه، هي الطماطم هي لسه ما اتسبكتش. اول ما تتسبك هنزل بالبطاطس بتاعتي تمام. وادي التسبيكه يا جماعه اهي، بسم الله ما شاء الله خلصت معايا. هروح اخرط البطاطس عشان انزل اخرط البطاطس عشان انزل بالتسبيكه. البطاطس اهي خرطها، اللي هي البطاطس المطبوخه العاديه يا جماعه. هقفل معاكم الفيديو
عشان ايه اخلصها مع نفسي وارجع لكم تاني عشان ما اطولش عليكم بالفيديو. البطاطس يا جماعه خرطتها هشطفها وارجع لكم تاني. وادي البطاطس يا جماعه شطفتها وجهزت معايا. يلا ننزل بيها على النار. هديها تقلبتين بقى وهطفي عليها. ليه هطفي عليها؟ لان هنا الفراخ عندي ما جهزتش معايا الشوربه، فانا محتاجه ان احط عليها شوربه. فانا اعمل ايه؟ هديها تقلبتين كده اهو وغلوه على النار بنار واطيه كده اهو، وبعدين اطفي عليها. اول ما الشوربه تجهز معايا والفراخ تجهز معايا هاخد شويه شوربه واحطهم ايه على البطاطس. الفراخ اهي معايا ما قلبناهاش، هنقلبها اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين ادي الصوص بتاعها اهو يا جماعه. بصوا انا نزلت الصوص بتاعها، بس انا محتاجه برده اديها تقليبه تاني على الوش التاني. بسم الله الرحمن الرحيم. هي تبقى صعبه عليا شويه بس ايه عشان الحله ايه مش كبيره. دي يا جماعه الفراخ معايا قلبتها للوجه التاني الوش التاني. هسيبها شويه بردك عشان تنزل الصوص بتاعي، عشان لما اجي احط الميه تديني طعم حلو وتديني الشوربه ليها طعم جامد. تمام. وادي هي الفراخ معانا يا جماعه. ننزل بقى ايه بالميه بتاعتنا اللي احنا ايه سخنانها. سخنت معايا. بسم الله الرحمن الرحيم. عشان تاخد ايه ناخد منها شوربه كويسه. هسيبها تغلي شويه ونظبط الملح بتاعها ونرجع له تاني. استوت معايا بسم الله ما شاء الله. شايفين استوت خالص. وهنا معايا البطاطس احط عليها الشوربه عشان محتاجه ايه ان احط شوربه. هنا الفراخ هنا هو هتديني طعم حلو، اسمه ايه ده والبصل والشوربه نفسها هتدينا طعم جميل قوي. كده الشوربه كده تمام. هتستوي البطاطس واقوم ايه منزلاها. اطلع هنا بقى ايه الفراخ اللي استوت معايا. اقطع عليها. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا المعلقتين. بسم الله الرحمن الرحيم. هنا طريقه الشوربه يا جماعه. الشوربه دي بالبصل دي حط البصل ني والفراخ عليها نيه واوطي عليها وينزل الصوص. بتفيد لي الشوربه وطعم الفراخ بتخليها طعمها جميل جدا. بتفرق قوي يا جماعه. جربوها تعجبكم قوي. والشوربه عادي بعد ما الميه بتغلي كده اهوت الميه وبنزلها على الفراخ واحط بردك الفلفل الاسمر والملح وكل حاجه والورق اللورا وكل حاجه. البطاطس اهي يا جماعه بتغلي معايا لسه ما استوتش. هسيبها لما تستوي هطفي عليها. تمام. هنا اهو معايا ايه حله حطيت فيها شويه زيت ومعايا كيلو رز. هعمل ايه رز مختلف شويه عن الطريقه اللي بعملها كل شويه. تمام. معايا كيلو رز. نخص ادي الرز اهو معايا. تمام. غسلاه كيلو رز هحط نصه او اقل من نصه بشويه صغيره هحمره. تمام. يعني مكان الشعريه. هو ده كيلو يا جماعه. تمام. انا عملت ايه حطيت حبشتين وسبت ايه الباقي، يعني قل يعني اكتر من نص بشويه، اكتر من نص الباقي. تمام. هحمر دول وبعد كده انزل ايه برز بقيه الرز التاني. طريقه الرز دي يا جماعه طريقه جميله قوي وبتعجبني صراحه. يعني هو طعمه مختلف شويه عن الرز التاني ابو شعريه، ولو جربتوه هيعجبكم قوي.
اهو الرز يا جماعه، بتحس ان هو ايه زي ما يكون لازق في بعضه. احنا ايدينا فيه برضو، وعشان خاطر ايه ما يتحرقش مننا، ونفكك اللي هو الايه الرز اللي بيلزق فيه، يعني بيلزقوا في بعض كده. تمام. الطريقه دي جميله قوي يا جماعه، والله هيعجبكم اول رز ده، جربوه كده هيعجبكم. بحمره تحميره حلوه، في نفس الوقت ما هوش محروق، اللي هو اللون الاحمر اللي هو اللون الاصفر قوي. هوريه لكم دلوقتي وتشوفوه. البطاطس يا جماعه استوت معايا، نجرب بردك واحده قدامكم اهي. بصوا استوي خالص. تمام. وغير كده السخونيه ديت لما اطفي عليها هسويها خالص خالص خالص، يعني خدها مستويه قوي هي البطاطسيه. تمام. كده طفيت عليها كده انتهت ايه البطاطس خلصت معايا. نرجع للرز يا جماعه اهوت، بيبتدي ايه يحمر معايا شويه شويه. شايفين ايديا فيه برضك عشان ما يتحرقش، هو لسه يعني هو داخل على حمران. في الحته دي بقى انا بوطي عليه ليه بقى؟ علشان خاطر ما يتحرقش مني، لان النار هتبقى عاليه عليه وهو يبتدي ايه الزيت هنا بيسخن معايا. انا بحب اعمل الرز بالذات يا جماعه بزيت عن السمنه. الرز بيخليه مفلفل وجميل، الزيت بيخلي الرز مفلفل وطعمه حلو كمان، وبيخليه منور وليه لمعه حلوه. عكس السمنه، السمنه بتخلي الرزايه مضلمه وما بيبقاش محمر وحلو كده زي الزيت. وادي يا جماعه اهو الرز احمر معايا، قربوا معايا كده اهو. بصوا ادي الرز يا جماعه اهو، شايفين احمر ازاي؟ هي دي الدرجه اللي انا عاوزاها. تمام. هنزل بقى بالرز بقيه الرز اللي معايا. طبعا مش هحط ملح غير شويه صغيره قوي قوي، عشان الشوربه عندي الملح بتاعها مظبوط. لازم اسيب الرز المتحمر مع اللي انا لسه حطاه، واقلبه تقلبتين قيمه ايه 3 دقايق كده بسيطه. تمام. احط رشه ملح، احط رشه صغيره خالص علشان انا حاطه ايه مظبطه الملح بتاع ايه الشوربه. ننزل بالشوربه بقى على الرز. بسم الله الرحمن الرحيم. واسيبه بقى يغلي. وادي اهو يا جماعه الرز بيبتدي يشرب معايا، شايفين كده؟ انا ايه هوطي عليه عشان شويه الشوربه دول يساوي بقيه ايه الرز، يساوي الرز دوت منه فيه. تمام. شايفين اهو. هوطي عليه هي التوطيه العاديه. شايفين اهو بياخد من كل الجوانب. تمام. هغطيه برضه كده، اديني وطيت عليه وهغطيه. وادي الرز اهو يا جماعه خلاص كده استوى. نبص عليه برضه نتاكد برضه. لا كده استوى تمام كده. كده هقطع الرز وايه وابتدي ايه اخلص تحمير الفراخ عشان اقدم ايه الرز والفراخ. قلت لكم تاني يا جماعه بعد ما خلصت الرز بسم الله ما شاء الله، مش قادره اقول لكم على الرز جميل وريحته جميله جدا، جربوها هيعجبكم قوي. وادي البطاطس بسم الله ما شاء الله دايبه خالص يا جماعه، شايفين دايبه خالص والله جميله قوي. وادي الفراخ برضك مستويه، عايزين اقطعها لكم واوريها لكم. بصوا بسم الله ما شاء الله، شايفين مستويه خالص
من جوه ومن بره ما شاء الله. شايفين ما شاء الله عليها مستويه جميله خالص. لو عجبكم اعملوا لايك واشتركوا في القناه.